السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم والف مرحبا بالمتتبعات الغاليات. اليوم غادي نعطيكم النعت ديال الصالون ديالنا ان شاء الله. donc حنا راه في شارع القدس كيف ما كتشوفوا. هنا غادي نعت لكم من المحل ديالنا ديال بيجاما وديال plaqué. كيف ما كتشوفوا هنا الشارع هو هذا ديال شارع القدس العين الشق. هذه la CNSS كما كتشوفوا البنك الشعبي. الا طلعتوا من هنا كتلقاو جوج المحلات ديالنا. donc من هنا غادي تشدوا طاكسي احمر، طاكسي ابيض، كاين الطوبيس، بلاكا الطوبيس aller-retour من هنا ومن لهنا. donc البنات غنبقاو غاديين نيشان وحتى القهوة كنوز، عاد باش غادي نطلعوا مع الدوره ديال الطلعة ديال كنوز ان شاء الله، وغادي تشوفوا معنا. مرحبا. donc البنات يعني انا وصلت دابا، راه حنا مازالين في شارع القدس. هذه قهوة كنوز كيف ما كتشوفوا، مقهى كنوز راه كبيرة. غادي نطلع مع الطلعة ديال قهوة كنوز اللي هي هذه، ها نتوما. donc كيف ما كتشوفوا قهوة كنوز طلعه الدورة الاولى على يديكم لمن هي هذه. كيف ما كتشوفوا كتلقاو اوبو، حلاق، عشاب. donc كيف ما كتشوفوا تتبقاو غاديين نيشان كتلقاو الصالون. فالبنات راه كاينه طلعه، يعني قبل ما نطلع ديال قهوة كنوز كاينه طلعه. انا نعت لكم قهوة كنوز حيت هي اللي معروفة. donc البنات كاينه طلعه اللي قبل من قهوة كنوز هي هذه، وهذا هو الصالون ها هو. وكاينه واحد طلعه اخرى من هنايا. المهم راه كاينين ثلاثة ديال الطلعات كتطلعكم الصالون. احنا دابا جايين الصالون. donc هو هذا، وهذا هو الصالون. مرحبا بكم والف مرحبا مدام بريستيج. donc كيف ما قلت لكم كاين في شارع القدس، عندكم يعني ثلاثة ديال الطلعات، يا اما طلعي مع قهوة ديال كنوز اللي معروفة، كنتي يعني ما عارفاش كازا، كنتي ما عارفاش مزيان شارع القدس، قهوة كنوز تطلعي كتلقاي غادا نيشان على يديك اليمين الدورة كتلقاي الصالون ديال مدام بريستيج. مرحبا بكم والف مرحبا ان شاء الله.